Bonjour les petits gourmands, comment ça se passe pour vous? Ici ça roule tranquille ونقولوا الحمد لله. اليوم راح نشارك معكم une recette اللي تفكرني في les odeurs qu'on sentait كي كنا ندخلوا من l'école à 10h وندوزوا قدام la boulangerie du quartier. Je vous assure qu'il me suffit de fermer les yeux pour sentir l'odeur تاع البصل و les tomates كي يكونوا يطيبوا بلا ما ننساو الريحة تاع لا بات فeuilletée كي تكون طيب. Vous l'aurez compris, je parle des chaussons fourrés ولا كيما كنا نعيطوا لهم الزمان لي كوكا. نجوزو دركا نشوفوا واش نسحقوا في هاد الوصفة. عندنا كيلو تاع الطوماطيش، 3 حبيبات بصل يكونوا شويه كبار، راس توم يكون شويه كبير، مغرفه صغيره تاع السكنجبير، مغرفه صغيره تاع الكركم، مغرفه صغيره تاع العكري، الملح والفلفل الكحل، لو تان اي لو لوريي، ومغرفه كبيره تاع لو كونسونطري طوماط، وبيان سور زيت زيتون. حطيت في المقله قيمه 4 مغارف كبار تاع زيت زيتون اللي تقدروا تعوضوه بالويل دو تورنوسول. زدتهم بعد البصل اللي جلي فين ماي مانسي بهذا الشكل، نغطيه ونخليه يتقلى بيتي فو حتى من بعد يولي بيان كاراميليزي كما راكم تشوفوا. نزيد لهم بعد الطوماطيش اللي كنت قشرتها وقطعتها ان بيتي دي. فوالا زدتهم بعد الفلفل الاحمر اللي كما شفتوا انا نوجدو في الصيف ونكونجليه، التوابل، الكونسونطري طوماط، لو تان لو لوريي، وبيان سور الثوم اللي هنا ما سكرفشتهاش، ما حبيت جو لي ماس باردون فينمون. دوك نغطي على التكتوكه ونخليها طيب. كما راكم تشوفوا هنا راهي وجدت، شوفوا يعني كلش راهو طاب، اي سورتو هذيك الطوماطيش شربت كامل الماء ديالها. شوفوا هنايا فوالا، هنا يعني راهي بارفيت. فوالا دوك هنا نحبس لها الطياب، نحي اون بوتيت بارتي ونزيد لها شويه تاع فلفل دريس اللي كنت شمختو وقطعته فينمون بور لي زادولت، انا ولادي ما ياكلوش الحار. نخلطها درك مليح ونخليها تبرد دو كوتي. فوالا جبت لا بات فeuilletée juste avant l'utilisation. J'ai fariné le plan de travail وتلقاو لا بات فeuilletée لا غوسيت ديالها باردون في القناه، وندير لكم لو لين ان باغ دانفو. حليتها ومن بعد جو لي ديتايي ان سيركل شويه كبار بارابور لو مول هذا اللي راح نستعمل. وهذا اللي يعني لو مول تقدروا تلقاوه في كامل لي مارشي، يعني اون لو تروف بارتو يا دي بري ريزونابل. ندير قيمه مغرفه كبيره تاع التكتوكه. فوالا ومن بعد هنايا جي بريباري ان ميلانج تاع الفارينه مع الماء. سي جوست بور بيان كولي بور لا بات سو كول بيان، يعني كواكو حنا كيما نعرفوا لا بات فeuilletée elle se développe toujours، يعني يتحلوا لي شوسون مي كاميم باش ما يتحلوش انتيرمون. سي بيان دو بيان ليسي لي بهذا الشكل. نعبز من بعد لو مول بهذه الطريقه. فوالا ومن بعد ليكسيدونت بات شوفوا يتنحى وحده. فوالا واللي ما عندهاش elle utilise un bol وتخدم يعني شوسون ديالها لو بلو نورمالمون دو موند. فوالا شوفوا من بعد كيفاش تتنحى. il faut pas hésiter à fariner le moule لو كان تشوفوا راهي تلصق لاباط. دوكا شوفوا هذوك لي شوت دو بات اللي يقعدوا لكم، شوفوا كيفاش ديروا، تحطوا وحده على اختها بهذه الطريقه. et surtout il ne faut jamais mettre former une boule avec la pâte feuilletée sinon vous allez perdre كامل هذاك لو فeuilletage. شوفوا كيفاش ندير، نحط هكذا اون بات فوق اختها ومن بعد نبدا نحل فيها، ومن بعد جو فورم مون كاري ونكمل نحل. شوفوا كيفاش تولي يعني كيما لا بروميير بات اللي استعملناها. فوالا هنايا راني كملت لا بروميير فورني تاع لي شوسون. ندرب حبيبه ولاد الدجاج ومن بعد جو دوغ لي شوسون بهذه الطريقه. ومن بعد زدت لهم شويه تاع الجلجلان من الفوق، وتقدروا ديروا دوطخ غرين كيما تحبوا. طيبتهم ومن بعد على 180 درجه لمده 25 دقيقه، ومن بعد حمرتهم من الفوق بيان سور كل وحده على حساب سون فور. شوفوا هنا كيفاش طابوا، جاو تري تري بيان دوري تو، جاو خفاف فريمون سيتي ان بور ديليس. شوفوا تحلوا هنا كما قلت لكم، يعني لا بات فيتي توجور تتحل شويه. elle s'est bien développée. شوفوا هنا راني حليت لكم حبيبه et pourtant je n'ai pas de four ventilé. على شوفوا يعني جاو خفاف. je peux vous dire que يعني la quantité كامل اللي درتها elle a disparu في رمشة عين. et pour vous dire tellement جاو خفاف. بعد شويه لمي بارون et mon père a adoré. قال لي je n'ai jamais mangé des chaussons aussi légers que هادوما. pourtant mon père il est très très avare en compliments. donc je peux vous dire اللي وليت vraiment نطير tellement فرحت. mais c'est vrai يعني لا بات فeuilletée خفيفه. هاد لا روسيت ماشي ميدمه تجيش ثقيله، يعني quand on mange un chausson خلاص ننقهمو. vous allez vous dire que je me jette des fleurs mais non pas du tout. c'est juste que c'est la vérité يعني جاو يشهيو.
فوالا سي اون بتيت ايدي اللي تقدروا ديروهم باغ اكزومبل ان انتري، ولا تقدروا ديروهم بوغ ان بيكنيك ou bien pour le goûter d'école des enfants. Voilà, moi je vous donne des petites idées هكذا نعاونكم parce que c'est vrai que parfois on est saturé يعني on a aucune idée واش نطيبوا. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم عجبتكم، جربوا الوصفه ورجعوا لي بالخبر في لي كومونتير، وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد، ونقولكم الى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.